ياسمين، انت من تل الزرازير؟ نعم. انتم من الشام؟ ايه، انا من صقاء الجن وهو من حارة مطرح ما ضيع القرد ابنه. يا الله، طول عمري احلم بالمدينة وخصوصا بالشام. شو لهلا لسه ما شفت الشام؟ يا حسرة، ومين بده يوديني على الشام؟ نحن تحت امرك. ان شاء الله بكره بعد ما نفتش على على الكعبه. اونا على دوي، لك حدا بيشتري هالحمار؟ ونو بعتك.